ماشي السؤال الحقيقي هو شنو باغي الشاب يولي في المستقبل، ولكن السؤال الأهم هو شنو كيدير كل نهار باش يولي إنسان ناجح. حيت بزاف ديال الشباب ديال اليوم عندهم الأحلام وعندهم الطموحات، ولكن القليل اللي عنده مشروع واضح باش يبني راسه. والمشكل أن السنين كتدوز بسرعة، قراية بلا تطوير حقيقي، ووقت طويل كتضيع في التفاهة والترفيه والاستهلاك ديال المحتوى اللي هو فارغ، بلا ما يكون بناء للعقل ولا للشخصية ولا للمهارات. في الوقت اللي النجاح الحقيقي كيبدا ملي كيفهم الشاب باللي حياته ماشي غير مرحلة دوزان ديال الوقت، ولكن فهي فترة لتأسيس المستقبل ديالو، وكيبدا يخدم على راسو من بزاف ديال الجهات، كيبني الإيمان ديالو باش ما تزعزعوش الشبهات والشهوات بكل سهولة، وكيبني عقله بالقراية والتفكير والتعلم، وكيبني المهارات ديالو باش يقدر يخدم ويكسب ويستقل بحياته بطبيعة الحال، وكيبني الأخلاق ديالو باش يكون إنسان مريح ونافع اللي دار به. ومع الوقت الشخصية كتبدا تنضج بطريقة الهضرة وطريقة التفكير واختيار الناس اللي كيرافق، وكيفاش كيستغل وقته وكيفاش يتحمل المسؤولية. ومن بعد النجاح ما كيبقاش غير طموح شخصي، كيولي رسالة ديال نفع وخير، يولي الشاب عنصر بناء وسط العائلة ديالو، وشخص كيعتمد عليه المجتمع، وقدوة زوينة في الأخلاق والخدمة والالتزام. وهكا كتبنى الحياة اللي عندها قيمة، ماشي بالاندفاع المؤقت، ولكن ببناء هادئ طويل ومستمر.